عليكم ورحمة الله. قول لي مبارك مسعود الحسانة. ايوا الدراري كاع الدراري جاو حسنوا اليوم تقريبا شي 10 بيوم، وقال لي نوض تحسن. جاو هنايا لأن الدور ديال هذا النادي تنساهموا في الأعمال الاجتماعية، بحال دابا الدراري عرفتي الشباب خصهم شهر ديما يكون مكرر داكشي. ايوا تجمعوا وجدنا واحد كردي قال لي كان مجوج في الرباط مع شي مغربيه مخلوط معناش. جا مسكين جا هنا 11 الواحد انا هو ال11 بحال قال لي فرقه الكره، بقى تيحسن هنا في الجزائر، حسن ما تحسن حسن مليح. ايوا دورنا معاه ومشى بحالو، كاع الدراري مشاو فرحانين. فهمتي طلعوا فاش نديرو الباربيكيو درنا الحسانه، لان بحال داكشي ديال المغرب ملي تيطهر شي نهار داك اسمه داك الامير داك ولي العهد، نهار طهر الملك طهر الدراري الصغار، طهرهم كلهم بزاف الدراري مشاو طهروهم. حنا دابا طهروا حسنوا لي تنايا ماناش. فلهذا نرجعوا للموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا خصنا نبقاو عارفين نديروه، ما غادي نبقاوش نرفض، ما غادي نبقاوش نرفض. فهمتي لان دابا حنا نتوما شوف دابا علاش تسمع على القنصليات غير التخلويط والتشفاط والرشوه والحقره، تيحقروا المواطنين. دابا ما هو الدور ديال السفاره ولا داك المسؤول الاجتماعي؟ لان يكون مسؤول شكون واحد مصيفط هذيك الوزاره ديال الجاليه، تيدير واحد مسؤول اجتماعي تيتعلق بهادشي ديال المشاكل ديال المغاربه وهادشي ديال هادو. اشنو فينا هو الدور ديالهم؟ فينا هو الدور؟ انا وقع لي مشكل مع السفاره، ما كانش عندنا القنصليه، كان السفاره غلطوا فيا سحبوني شي كامبو. فهمتي اسيدي جيت باش ندخل ولدي نديرو في الحاله المدنيه. ودابا شوف تقولي هما معانا. كنبقى واحد شي حاجه هنايا في الانجليز، وكانت سميتي انا من بينهم 6 شهور من بعد الحسن الثاني. منين الحسن اللي كتبوا عليه ملك المخدرات، انا كتبوا عليه شي حاجه اخرى معناش. مشي لها كذا قال لك لا ما نديرو لك والو، السلوك ديالك ماشي حسن. قلت له انا اسمي حسان ماشي حسن. قال لي لا ما قلت له شوف عرفت دير، انا نقول لك القصه. دابا مع ولا المشكل مع من؟ ماشي مع داك اللي في القونصو ولا داك اللي مكلف بالباسبورات، مع هذا المسؤول الاجتماعي. ما نقولش سميتو على الاخر ولا صاحبي. فهمتي قال لي دابا هذا. قلت له دابا انت فاش تحامي عليا وتدخل بيني وبينها تقول هذا واش السوق داكشي اللي ندير انا خارج على في الانجليز ما عندك حتى علاقه معاه، بيني وبين الانجليز. واش دخلك نتايا؟ قلت له علاش ما غوتيش على الحسن الثاني حيت لي الباسبور ديالو تا هو، قول لي كتبوا عليك. قلت لي عرفت دير، غادي نعطيك نص ساعه اما تقيد لي ولدي في الحاله المدنيه ولا غادي نعمل لك سكوندال. قال لي دير اللي عجبك. ندير اللي عجبني طاف. خرجت عيط لسكوتلاند، قلت لهم ها اللي غادي ندير قال لي واخا دير داكشي، ولكن بقى بعيد على ماشي في التريطوار اللي فيهم مقابل معاهم. ايوا سيدي مشيت هذا شديت الله يخلينا الكارطون، شديت كارطونات كتبت فيهم وقفت فيهم قدام تما. وشكون اللي طلع ليا؟ لاطاشي ميليتير تطلع لي من الفوق وتعرفني حتى نتلاقى معاه في بعض الحفلات وداكشي. قال لهم هذاك مالكم معاه؟ ثاني هما شدوا واحد ديال السيكوريتي بوليسي، واحد الدري بوليسي راه مسكين خد تقاعد، واحد الدري صاحبي تا هو غوتو عليه. قالوا لي شنو هادشي؟ شكون هو هذا؟ قال لهم نتوما وسطو مع مجدو الصداع غير مع هذا الجلاخه. عطيه داكشي. ما صابوش فيه كيفاش ديك الساعه ما كاينش البورطابل. اش داروا؟ عندهم النمر ديال الدار، عيطوا للمراه قالوا لها ودي هذا قول لي ودي يرجع ما كاين حتى شي مشكل، قول لي وجي معاه نتيا يجيو غدا.
المراه عيطت لي البار، حني البار كنا نستعمل البيران بحال البيرو ديالي. عيطت لي قالت لي راه عيطوا لي قال هذا واجي غدا ولا. مشينا غدا طاف درنا القاعة العدلي ودرنا كلشي طاف وهذا. ايوا غلطوا فيا صحابو شي كامبو، هما ما عرفونيش. ومنت بهادشي اللي توقع. هذا المسؤول الاجتماعي هذاك الوقت فاش ينوض هو يدخل بين الجاليه والقنصليه، دخل هو دابا تولي فهمتي تعكس لي الامور. دابا شي نقول دابا اليوم شفت نشوف واحد الفيديو في اسبانيا، واحد الدري قصير عند دوك لي سونتر ديال بحال نقولوا حنا بالانجليزيه بورصو تيديروا لي الدراري الصغار، فهمتي. عرفتي ماشي 8 ولا 10 الناس، هاد القحاب هاد القحاب عرفتي هكداك. عرفتي دوك الصبليون، تعرفي دوك لان هادوك يخدموا ديما السيكوريتي، هادوك تكونوا حاشاك عيالات، فهمتي. ما تيبانوا غير على باش تيبانوا بحال غارديان دو بريزون ولا غارديان سيكوريتي. هادشي باش تتبان لهم الرجل، هما راه ماشي هذاك، هما كلهم ما كاين شي تينيك شي. ما عليناش، مابقاش نخرجوا الكلام الفاسح على الفاتح. عرفتي قتلوه، كاين في الفيديو. هادي العام اللي فات، دابا عاد خرج الفيديو تنوض هلاله. ولكن دابا نقول لك انايا هاد القنصليات اللي عندنا، هاد القنصليات واش القنصليات غير بالتخلويض، غير بالباسبور، بدل الباسبور، شنو هو الدور ديالهم؟ اشنو هادي العروبيه هادي ديال الطليان هادي اللي قال لك وزيره الهجره، اش من وزيره التقاولي؟ وري الصاك ديالك، ما ليناش. اشنو المهمه ديالهم؟ علاش فلوس المغرب فين تيمشيو؟ وهذا بوزراوي خصو شي زرواطه لابوريطه. شنو فينا هو؟ لا فينا هم، وفينا هي الجاليه اللي في اسبانيا. انا كون كان عندي نعرف نتكلم اسبانيه، كون عمل خطاب بالاسبانيه ونلوحو في اليوتيوب، فهمتي. نسب فيه الاسبانيول ونسب فيه كلشي. ايوا دابا قال لك شوف ملي عاقو داك الديريكتور دو سونتر ديميسيونا. ولكن واخا ديميسيونا خصنا نتابعوهم قضائيا. بغينا بحث علاش هاد الفيديو ما خرجش، وعلاش هذا استقلوا هذوك فينا هما ونحاكموهم. ولكن عندنا فينا هما الجمعيات ديالنا، فينا هما الجمعيات الحقوقيه، فينا هما الجمعيات الحقوقيه، فينا هو هذا الدور ديال المسؤول الاجتماعي ديال السفاره، فينا هو والقنصو ديال الناحيه اللي فيها وقعت فيها الحديثه، فينا هو. لان هادو تعرفوا غير يشدوا الرشوه ويمشيو يدوزوا على البنك الشعبي يصيفطوا الفلوس للمغرب باش يبنيو. لانهم تيجيو جيعانين من المغرب، تيجيو جيعانين، ما تعرفوا والو، ماشي يتخالطوا مع المجتمع الاسبانيولي ولا الانجليزي ولا الالماني ولا هذا، لا هم غير بعضيات من هذا. تقول لي مشيت على البنك الشعبي، مشيت عنده دفعت الفلوس. دابا هذا هو المشكل، فينا هما هاد القنصليات، هاد الشفار اللي كاين في القنصليات كاين حيت 7%. كاين القنصليات هذا فهمتي اللي تيخدموا تعملوا المجهود ديالهم، فهمتي. خصنا ديما نقولها، كاين 7%، ولكن الاكثريه وتلقاو فين تلقاهم تلقاهم في الدوله لي بي ميديترانيان، فهمتي، بحال الطليان، فرنسا، اسبانيا، فهمتي. تما فيها تلقى هذا. اما بحال طلعتي لي بي سكونديناف وهولندا وهناك، تا بلجيكا تا هي فيها الزبل، تا هي اللي فيها داك تيجيني، ما عليناش. تا هذيك تا هما فيهم تخلويض، فهمتي. ولكن بحال القنصليه ديال السفارات اللي تيكونوا فيها لي بي سكونديناف في الانجليز، فهمتي، ما كاينش داك التخربيق. غير في لي بي ميديتراني، على الضفه الشماليه ديال اسمه لا ميديتيراني. فين ما هو الدور؟ يا داك بوريطا، يا داك الشفار، فهمتي. ما هو الدور ديالك كوزير الخارجيه؟ فين هي هذيك اللي خدامه عندك، هذيك العروبيه، هذيك المخوضه مبيده الاموال؟ ما هو الدور ديالها؟ الدري صغير عباد الله صغير، واش علاش على قتلو كيداروا؟ هذه داروا هذه اكثر من هذه ديال جورج فلويد. وفين علاش ما نولوش نتكلموا؟ تكلم ديك الدري اكادير ديال اكادير، اسمه الجواري، داك اللي ديما مضارب ليه مع السلطه المحليه، هذاك مسكين يتكلم علاش اليوم. وعاد الدراري كتبوا لي الدراري من ديك الدوله الهبله الاسبانيول، فين هما هادو المغاربه اللي كاين تما؟ فين ما علاش ما تكلموا لوحوا بلوغي وعملوها في الفيسبوك، عملوها في سناب شات، عملوها في اليوتيوب، وتكلموا على وقع. دابا غادي يوقع السكاندال، فهمتي. وجدوه. وكاين هذا المسؤول ديال هذا الاجتماعي ديال القنصليه، فينا هو الضوء ديالو؟
كان ديك الساعه يمشي يعيط للجمعيات، يعيط لهادو، يعيط لهادو، يعمل واحد الكونفيرونس دو بريس يقول لهم واحد المواطن ديالنا ها اللي وقع ليه وها اللي وقع ليه وها اللي وقع ليه، ودابا نطلبوا بواحد البحث. لا لا لا، العلاقات الاسبانيه المغربيه تقول. قال لك خوان كارلوس عيط عيط الحسن الثاني ولا عيط اسمه هذا فيليبي، هذا فيليبي اللي مرتو ديما مضربه مع جداه مع مو، ما عليناش. فهمتي؟ هذا قلت ما كاينش، ما كاين لا فيليبي، ما كاين لا محمد السيد، ما كاين والو. بغينا بحث في اسبانيا، وبغينا السلطات المغربيه تضغط على مدريد وهادو الجمعيات اتصلوا مع دوك الجمعيات السبليون، دوك الليفتيس ملي هادو، ونشوفوا بهم نجيبوا العداله لذاك الدري. عرفنا مسكين حارق، عرفنا هذا، عرفنا هذا، ولكن ما يمشيش. هذيك روح يا عباد الله، روح يا دوك الجاليه اللي كاين تما، اللي قال لك الدوزيام جينيراسيون اللي كيعرفوا السبليون، كتبوا صيفطوا لي انا، سير داكشي بالسبليون كيفاش نطلقوا من هنايا، صيفطوا لي. ايوا فين ما شي هذيك الناس تكلموا على القنصليات، دابا نتكلموا على القنصليات. انا بغى الباسبور زيد لي هذا، ما تصوبش لا كارت ناسيونال، دور معاه. ايوا اشنو فين هما هاد القنصليات؟ اش تعرفوا؟ حاقرين على الجاليه. علاش ما تحكموش على الصبرين، تنوضوا لهم تقول لهم هادشي وغوتوا هذا؟ تصدع طلع لي الدم كري، نخرج لك من تما، ما عليناش. اسمحوا لي، غادي نبرد على راسي، غادي نبرد حتى من قلبوني. هذا ما عملوش، هي التويست، هي التويست نصحاب التويست. نعم. مين تنبقى ندير نجحل، تطلع لي داك سمو طونسيون. ملي يطلع لي طونسيون نهودو هذه البيره ديال التشيك وخذوا الميريكان. هذه بادفايزر. عندي الشهاده ديال تما ديال اسمها ديك بوش غاز. مشيت تما دوزت الامتحان. عندهم تما البيره ديالهم. كان ديك الساعه واش بقات ما نعرف، ما ليناش. هادشي اللي بغينا دابا. هاد السيد هذا خصنا اليوم غادي نخصص هاد الحصه هذاك الدري سميتو مسكين والله ما عرفت سميتو الياس طهري. دابا كتبوا لي سميتو ديال باش نكتبها، باش ندير لي واحد اللافته ونديرها لي واحد السيمانه. كتبوا لي الله يرحم باكم سميتو الحقيقيه، لان هذاك السيد ما عرف. كتبوا لي كنتو تعرفوه. هاك الناس اللي في اسبانيا، هاك حبلا اسبانيول، فهمتي؟ نوضوا وخدموا معايا الله يرحم بك، باش نشوهوهم حتى شويه. ولا دعات الضروره نمشي نوقف فيهم تما قدام القنصليه ديال اسبانيول ولا السفاره، ما خاسرين والو، فهمتي؟ شنو هو هذا دري صغير وساترينا عام من بعد. عرفتي هادشي ديال النصب. دابا كاين واحد جوج ولاد القحابه، نقول لك ولاد القحابه لان هادو نقول لك سميتو. واحد يقول لك حمزه بلان، وواحد عبد السلام السهلي. ظهر لي هادو من الشمال هادو. تيقول المغاربه هادي لوكازيون باش نسلتو، فهمتي؟ باش نسلتو. كاين مع ديك كورونا راه ملاهين مع ديك اسمها ديك القايده، اسمها فاطمه الزهراء. الدنيا فرونتيرا سهله، دابا تسلتو تياخذوا معهم الفلوس وما تيديروا لهم والو. واحد جوج نصابه في الشمال. تيقولوا المغاربه نقطعوكم وهذا الدنيا راه ملاهين مع كورونا، راه داك السيكوريتي. وهادو هما حمزه بامشان وعبد السلام السهلي ولا الصالحي نصابه. وهادو باغيين ينصبوا على الخود الحزقه. دابا الناس مساكن الفقر باغيين يهربوا، باغيين يمشيو باش يدبروا على كرهم في اوروبا، ولا القحاب اللي عمهم تينصبوا عليهم في البلاد. واش دابا هادشي فين ديك ديك الصحافه اش يقول الصحافه الصفراء. فيها واش فيها بوسفير، ما عليناش. نبرد على قلبي، حتى نتنيرفا نبرد. فهمتي كيفاش قضيه؟ الحريق شب حريق بمدينتنا فديك برشيد. انا البح مني قلت لكم هذا ولي فقت اليوم مع الصباح باش نبول نخدم داك نخدم هذا الماكينه، تنخدمها ماشي الماكينه، هذا المسخوط هذا تنخدمو. تيبان لي ثاني قال لك الحريق باقي شاعله،
وشوف هاد البومبيه تقول لهم الوقايه، الله ينعل دين ما وقايه. عرفتي راه من الصباح ديال البارح حتى اليوم في الفجر، والعافيه باقا شاعله ما عرفوش كيفاش يطفيوها. وشوف عباد، وشوف هاد الوقايه، هاد الوقايه بقى لها ديك السبوط، يجيب داك البوط يديرو ها هو هذا، ودير داك الطربوش، وراه والو ما تعرفوا والو، ما عندهمش الماتيريال. لان ديك وزاره الداخليه هذاك اسمو هذاك الفرتيت، هذاك الفرتيت باني الفيلا الكرة ما شحال تسوى من مليار تقزعي، ومخلي البومبيه بدون ماتيريال. مرة عملنا داك الفيلمات يجيبوا كلب يقول له تيقلب على بنادم تحت الارض تيقلب عليه، ما تيجيبوش شي كلب يقول سيت فيه العافيه. ها هذاك الفرتيت هذاك خصو يستقل، ما نديرو به، فهمتي؟ ماشي يحسن الحجبان ديالو، مانيش ما نتكلموش على شي الشخصيه ديالو، فهمتي؟ فاش الحق مازال ما الحقش هو. قالوا لي الناس ديال الفيسبوك، الفيسبوك ما نديروش اخويا، والتليفون ديالي ما نعطيهش، فهمتي؟ لان غادي تخلقوا لي مشاكل. شوف الدراري ديالي ما داير هذا، الدراري تيوصوني ما كاين لا فيسبوك لا والو، فهمتي؟ وانا واش باقي صغير ندير الفيسبوك نبقى نترى عليكم شي؟ لا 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 لا. ما نديرش، فهمتي؟ وكتبت لي واحد المواطنه من هنايا مسكينه دريه وقيله، قالت لي حيد الفيديو راه فيه عمي، وعمي عمي ما بغاش يكون في الفيديو. قلت لها انت هذه 3 شهور دابا فقتي به، فين كنتي هذه كاع هذه 3 شهور؟ قالت لي حيد لي الفيديو، راه عمي ملي كناشط تيتصور وتيبوزا. واحد دري صاحبي شفت واحد الفيديو، ايوا فهمتي هذاك، قالت لي حيد الفيديو، ما كنتي اختي هي اليوتيوب، وانت بعدا ما انت ما كتسوق، راه ادولت، فهمتي؟ راه هو يقرر راسو، علاش انت واش محاميه ديالو؟ قلت لي محاميه كتبي لي ونتفاهموا، ونحيد الفيديو هذا، فهمتي؟ وجيبي لي كورت اوردر من المحكمه، جيبي لي باش نحيدو تكلمي مع اليوتيوب. علاش نحيدو؟ قالت لك حيد لي اليوم، عمي ما في خبارش، ملي كنسكن يهضر معايا الطاسه كاع ما كان في خبارو. سير ما قلنا ليه والو، هذا نضحكوا، كنا نضحكوا صافي، ما قال والو، فهمتي؟ هو ما قال والو، ما قلت والو. عرفتي معنيش. ايوا اسمع، ما نقولش سميتها، ما كاينلاش، خليها. تتبان لي هذيك الدريه هذيك اسمها موناليزا. موناليزا قالت لك الضرب الرباط مدينه نقيه وهذا. سير منى وحشمي، وخلي ما تعيقيش تقول عافاك انت رباطيه وانت اسمو وسامي دو برازيل. ولكن ما تكذبوش عليا. سير طلعي المنصور، طلعي اسمو لك الحي التقدم والحي الدوم، وسير اسمو العكاري، ولا شوفي الوسخ اللي كاين تما، تقولي هذاك جات القصر ولكن شويه نقي صافي. ايوا حنا كون عندنا السلطان في الدار، حنا نكونوا بحالكم، ولكن ما نحتاجوش. انتم شكون اللي معمر لكم البلاد ديالكم هذيك اسمها العاصمه؟ شكون اللي معمرين ولاد القحاب؟ انا كنت انا نخرج واحد القانون، هادو كاع دوك السياسيين ما عندهمش الحق يشريو غير بلاد الرباط اللي تزايدين في الرباط، هما اللي عندهم يخصكم. الاخرين سكنوا في لوطيل، كيف نخلصوا لهم لوطيل؟ ياك نخلصوا لهم كلشي، المبات شكرا عليك الكلمه، المبات نخلصوا لهم المبات. علاش ديما يبنيو الفيلات تما؟ علاش تيزاحموا الرباطيين؟ لا، خصنا نديروا قانون. يا مرحبا بك انت ممثل ديال العيون، ولكن سير دير لامك العيون. ملي تجي تخدم هنايا هما ما تيجيوش، هما شارين الفيلات في الرباط وفي تماره، وما تيجيوش بحال هذاك اسمه هذاك الخلفي، وهذاك اسمه هذاك اللي يحكم في الحكومه، العثماني، شاري الفيلا في تماره ولا ما فين شاري ولا في هذا. ايوا واش ما يمشيش يشريها في انزكال؟ الشلح الاخر قال تقول واحد فرق عليك الشلح، راني نشرح بكري. انت شكون؟ واش هادي الشلح مارك ديبوزي حتى واحد ما يقدرش يمسها؟ ايوا انتم ديروا لنا العنصريه. اللي قال لك ما تكلمش على الشلوح، ما ديرش على الشلوح، واش هادشي الشلوح بترجعوا حتى هو مؤسسه مقدسه، ديروا لهم بحال شي ديال الحكومه. فهمتي كيفاش القضيه؟ ما فهمتيش. بقى تشد فيك ما ليناش. انا تنستعمل الحق ديالي ديال الديمقراطيه ديال الكلمه نسيناها البارح، ما قلناش الديمقراطيه. قال لك الديمقراطيه، شنو الديمقراطيه؟ فهمتي؟ هادشي خصنا نديرو قانون، فهمتي؟ ماشي ما نخليش عليهم هما يصوتوا على دين امهم، ما يصوتوش عليه، الرباطيين هما يصوتوا عليه. هادو الوزراء وهادو البرلمان ما عندهمش الحق يشريو في الرباط، فهمتي؟ يجي يسكن تما في قباليمه، قريبه عليه، يقطع الشارع ويدخل، ما ليناش، فهمتي؟ ما يسأل
تيجي قعدوا يجمعوا يشرو في الرباط، فيه كلشي بغا يتعامل مع الملك، كلشي بغا يتعامل مع الملك، زعما كاين غنجي مسكين نسكن حدا الملك، ملي يكون الملك ديز نشوفو في الشانطي نتلاقى معاه، الجزائر ولا العسكر، ديك الرباط فيها درب واحد، لا تحية أخت منى، عندك الحق تدافعي على بلادك، دافعي عليها دافعي عليها دافعي عليها دافعي عليها، قال لك شي واحد يشبه ليا نخليها في القناة ديالك، وانا بلا ما يدخل ليا انا ديك العيساويه نصحابك انت العيساويه تشبهي ليها. تحية الاخت منى العيساويه تشبه ليها انت والله العظيم، واش اختك هذيك هي من العيساوه ما يمكنش نخدم ماليناش، بقيت دافع على المدينه دافعي على المدينه، ولكن ما عندكش هاد اللعيبه هادي فهمتي، ما عندكش ما عندكش هذه ما عندكش اسمها منى، كاينه واحد البلاصه في الميريكان اسمها رباط، سيري لتما قلبي عليها وجي وحده من عندهم تما، هاي كازابلانكا شتيها، الناس تيجيو من الحسد على الدار البيضاء، تيجيو من الحسد، علاش اخو علاش، حنا بغينا نطلبوا حقنا نطلبوا حقنا، ماشي بحال دوك الرباطيين اللي جاي يسكن عندهم ديك الصفه اسمها العاصمه الاقتصاديه، لا ماشي اقتصاديه، العاصمه الاداريه ما عرفتش شنو العاصمه، هادو ما تسكنوهمش، تيخليو الكرة على عباد الله، وتيخليو الارض على شوف تعرفوا هادو الرباط العنصريه، حيدوا لنا لابيسي مينيسيبال، هما داروا لهم بحر، داروا لهم بحر مرت لابيسي داروا لهم، واش شي هذا ما تيحملوناش، هذاك الشيء واحد قال لي الدار البيضاء والرباطي ما يتحملوش، تقول لهم مسلمين ديال الرباط، انا ماشي توقف يكون مسلم ولا كافر بحال، غير انما هو كل واحد يدافع على مدينته، حنا تندافع على انا من هذا، ما قلت والو، قلت دوك الرباطيين اللي عندنا في الدار البيضاء يمشيو بحالهم يقوضوا، لانهم صيفطوا مننا يخدموا في الادارات، وحنا ما بغيناهمش، حنا كوالب، حنا ماشي كوالب، حنايا عندنا اوطور، الناس قرات نقرا، حنا كنا نصيفطوا الاوطور بكري، كنا نصيفطوا في العالم كل مشي، العالم كله، الطيران الجزائري كانوا يمشيو للمغاربه، لا من بعد استقلال الطيران الجزائري كانوا كاع لي تكنيسيان ولا اصحاب لا ميتيو ولي بيلوت كلهم خدامين تما في ديك الدوله هذيك، دابا كاين واحد ولاو جوج دولات، الجزائر وبوليساريو، ما تنساش حنا كنا نصيفطوا الاطر ديالنا في العالم كلشي نصيفطوهم، عاد خلي صحاب الفوسفات صحاب الشاربون، هذيك يمشيو لهولندا والبلجيكا وفرنسا ولا يمشيو لرونو يخدموا كاع، هذوك نسيتهم هذوك، ولا مشيو تيخدموا في هذاك اسمه في هذاك الترام ديال بروكسل، كانوا الشيفور تما كانوا كلهم مغاربه شي ايامات، عشان نبرد على راسي، هادشي اللي كيمكنش نطول عليكم، لان الناس مابقاش تكثر في الفيديو طويل، لان تينعسوا ملي تيكونوا ومع ديك البيرات اللي يشربوا فيها خانزه، فيها غش، بحال هي معروفه لان بيره مغربيه، ايوا عرفتي انت البيره عند مول الحانوت ولا عند مول البار، دابا هي 3 شهور هي عنده، اش غيدير بها؟ كان يرجع الشركه وخلي الشركه يصوبوا بها الشامبوان، معناش ما عندهم يدير بها، اللي خليها تيبيعوها المغاربه، يجيو المغاربه يحلوا لهم سمو داك الحجر، يحلوا لهم الحجر ويدموا المغاربه يتكبوا على البيره، تشوف المغاربه طيح عليهم الكرش، ما توليش كورونا، غتولي سويله، كلشي تيخرق، اش نتكلموا عاوتاني فينا هادشي اللي كاين اخويا، مشي بحال ياك مشي، خلينا نمشي بحال الله يرحمك، راني عيان ندي خفت لي ضربني البرد ما عاد حسنت، بدي نشوف مقشعر شتيها، احسن لا واحد قال لي حيدتي البيرك، حيد البيرك، قال لي حيدتي البيرك، تفليه، هو هذا كيما تحيه لاخواننا، نبداو الاخوان ديالنا اللي كاينين في اوروبا ولا كاينين في هذيك الطاليان مساكين الطاليان ما عرف كيفاش يديروا، قال لهم غادي في 8 اوت 8 اوت ولا 15 جويلية، قال لهم غادي يحلوا لهم عاوتاني، قال غيديروا لك مرحبا عاوتاني غادي يرجعوها، مرة يقولوا هذيك كاينه مرحبا، مرة يقول لهم سيروا تقودوا معنا ما نديروا بكم، ما عرفتش يكذبوا عليهم، والمغاربه ما فيهمش النفس، الجاليه نتكلم على الجاليه ما فيهمش النفس، ما تعرفوا غير طريق وحده، ما تعرفوش زعما يطلع لهنايا ولا يهود لا كوت دازير ولا يهود لا كوستا ولا يطلع لمايوركا ولا ايبيزا ولا يهود لزيل كناري ولا يمشي لماديرا ولا يمشي لفلوريدا ولا يمشي لمكسيكو، لا تعرفوا هما غير قال لك ناحيه بني مسكين، ايوا بني مسكين اش درتو فيها؟ ما درتو فيها والو، اللي دار فينا هما دوك اللي حاكمين لكم تما،
دوك السلطات المحليه هما اللي كرفسوها ديك بني مسكين وسراقنا وداك الشيء كاع مزعب كرفسوها من حد الفلوس تدخل وهما تيخربقوها. خربقوها هذاك السبيطار ديال الريه اللي كاين في بن حمد تا هو علاش ما يحلوش بحال الاخر ديك بن صميم اللي حدا افران انت دوك حق مساكن تيساهموا في الاقتصاد المحلي ديال العروبيه ديالهم ولا المدينه. ما عرفتش هما المدينه عندهم العروبيه ما تيساهموا لفائده دوك الشفاره اللي كاينين في المجالس البلديه. عرفتي شحال من مليون تدخل من عند الناس ديال الطليان اللي النواحي فين تمشي. وشوف اش داروا في العريش بناوها اصحاب الجاليه هنايا الدراري مساكن ديال هذا. تحيه للبروغروف تيفوت الحاجه ويجي نضرب معكم شي طاسه ثاني معناش. تحيه لكم ندير لكم عرفت شحال ديال الفلوس كانوا نسيتو العريش. ايوا على الاخر ندموا ها هما نتلاقى بهم دابا كبروا وشرفوا وباقيين التقاعد. ما بقى لا مغرب لا والو. عرفتي كان الفلوس تمشي كذاك البنك الشعبي داك الناجي عنده تما كل نهار عنده اجتماع مع العريشيين تيجيبوا الفلوس. دخل سيفتو مساكن من الاخر ديال الستينات والعريشيين هما تيصيفطوا. نشوف العريش دابا زباله. زباله شكون داروا فيهم؟ ما داروا لهم والو. خلي كاسا اسبانيول باش يضربوا الطاسه وصافي. هذيك اللي باقا وصافي. واش داروا لهم؟ ما داروا لهم والو في العريش. تكرفسوا عليهم فقط الكره ما عندهمش. ايوا بحال العريش ما هذاك. انا نقول لك هي هذوك الجاليه وكثر دوك صحاب اسبانيا اللي كاينين تما في السيد. قال لك واحد المغربي عنده باسبور اسبانيوني عنده باسبور انجليزي. هذا قتلوه خويا قتلوه. انا ما نقدرش نجيب لكم اخبار لان الكونتاك ديالي كلهم كبروا ولكن اللي ماتوا كاين هذا كبروا ما نعرفوش. هذا باقي تلقاه داري على اولا غادي يكون من الشمال. قالك تيرولي بالبنتلي مربيه معناش تيبوزي. ايوا عرفتي ماشي تيخسروا عليه روسي ولا بولوني ولا بلغاريا ولا رومانيا. تيجيو يدوروا معاك يقول شحال الدار تعمل في رومانيا. تيقول لهم 25 مليون. تيقول له ها هي قتل ديال ومشي بحال تيقتلو تيطلع لرومانيا ما في تعيق به. هو دير هذا باش دار الفلوس. تيبيع البترول في مربيه فيهاش البترول. مربيه فيها غير هذا وفيها القحاب. هادشي اللي كاين. قال لك قتلوه ماركو. ولا عرفتي ملي تعيش داك العالم فهمتي داك العالم تيتبنى على الثقه. كيف تمشي الثقه تيقتلوك ولا انت تقتلهم فهمتي. ولا بغيتي تهرب خصك تهرب لشي دوله اخرى واحد ما يعرفك ويعمل له بروفايل. ماشي تبقى ثاني بالبنتلي باش يعيقوا بك. راه نمشيو دخل المغرب شكون اللي يبيع بك؟ المغاربه البوليس يبيعوا هذوك لي بارون اللي كاينين تما في مربيه. انا قلت لكم على دوك البوليسي كاينين بوليسي وديواني كاينين يجيو كل شهر تياخذوا حقهم. شفتو بعينيا. قال لي الانجليزي تيجي عند واحد سكنديناف قال لي هذا ساكن حدايا الفوق ميخاس. قال لي هاد المغاربه تيجيو كل شهر وعطاني لي كارت فيزيت ديالهم. واحد مارشي في اداره ديال في الامن الوطني وواحد اخر ثاني في الجمارك. ايوا قال لك هكا مليونير ولا هو دابا فين هو المليونير ديال فين هما فلوسو؟ فين هما فلوسو؟ هما فلوسو مشاو. هذا ما عنديش نتكلم ماشي سوقي فيه وما عرفتش. ولكن قد وصيت بعض الناس يجوجليه ويقلبوا لي عليه باش نعرفوا شكون هو هذا فهمتي. وانا ظهر لي هذا. اما الدراري كتعرف كبروا صافي دخلوا سوق راسهم وصافي مابقاش. كاين اللي دوز الحبس كاين اللي جا الانجليز دوز الحبس ورجع وكاين اللي شرف وكاين اللي هذا كاين اللي مات لي مرتو كاين اللي طب فلوسو. باقيين تما شادين السوشيال وتيمشوا على الموطورات ما قال طوموبيل لا والو. حزقوا عرفتي انا في الايام ديال الثمانينات كاع دوك صحابي كانوا تما شارين الفيلات في ميخاس الفوق. عرفتي غير سمية القاصحات ولا حتى حاجه ما الدوم تيديهم غير الصحه مسكين فهمتي. حنا حينا من داك فينا داك الحزق فينا وحيد.
الحزق ما عندنا ما نديرو به، هادشي اللي كاين. انا نودعكم اخويا، وما تنساوش بيضاوة Let's get together and make Casablanca great again. هما عملوا وي كازابلانكا، شنو وي كازابلانكا؟ هذا نعملوها كازابلانكا نرجعوها كيما كانت بالمجهود ديالنا. قلنا لكم هذا الاميره هي غتولي تحاكم علينا، الاميره خديجه، وباها هو اللي يخلصها من الصندوق ديالو من فلوسه. جيت خدم عندنا اميره ولكن ما عندوش احنا الفلوس، حنا غير السيكوريتي وداكشي والماندا يعطيها لها باها، فهمتي؟ يدور معاها وحنايا نقابلو ليها الطوموبيله والبودي كار داكشي، ما تخسر حتى شي حاجه، حتى من الماكله موجوده ما عليناش. تولي هي اميره الدار البيضاء. نديرو بحال هادشي ديال الانجليز، وبحال هادشي ديال موناكو، بحال هادشي ديال ليشتنشتاين، وبحال ديك اسمها الاخرى اللي هذيك الدوله الفوقانيه ديك مالك نسيت هذه مالها الطليان ماشي هذيك، هذوك الدول هذوك. وما نديرو اميره ديال كازابلانكا. حنا والو، حنا الرباطيه تحكم من ناحيه العسكر ومن ناحيه الخارجيه، وحنا الفلوس ديالنا كلشي ديالنا تنتصرفوا فيه صافي. حاجه هما اللي عطينا من الرباط هي الخلصه كتجي من عند السلطان، تعطيها لبنتو باش تمشيني تولي ديال الاميره ديال تحكم علينا. صافي هادشي اللي بغينا حنا، ما قلنا حتى شي حاجه، واللي حسدنا على هادشي عوم بحرو صافي. ما حقنا هذاك الدار البيضاء البيضاوه للبيضاويين، فهمتي؟ الناس يتزادوا تما. قال لي واحد يعاود لي على الدار البيضاء كيفاش كانت قبل السبعينات. اخويا كان قبل السبعينات مزيانه، كانوا الدراري تيخدموا، الدراري تيخرجوا من القرايه تيخدموا. هذا دوز كونكور، اما كان بحال الكونكور ديال العسكر وهادشي ديال البوليس ولا الدار البيضاء مكانش يمشيو لهم غير الكوان، فهمتي؟ الدراري تمشيو يخدموا مع اسمو مع لارويال، مع اسمها هذيك اسمو طرافو بيبليك، اسمو بحال هادشي ديال لا ميتيو، بحال هادشي ديال لي بونك، كثير لي بونك، لي زاسيرونس، لي انجينيور، هادشي ديال التكنولوجي. هادشي كاع داكشي يخدموا. ما هادشي ديال تمشي للقوات المسلحه القوات المسلحه ما كاين، ما عندنا ما نديرو بها، ولا شبكوني ولا كاع ما تمشيو لهم، تولي قايد نقول لك والو. تيجيبوا لها غير ولاد اسمو داك ولاد زيان الحاجب وتيفليت وزيد ديك النواحي. تيجيبو من الرباط، ومن الرباط يصيفطوهم لينا حنا للدار البيضاء، يتكرسوا لينا على المدينه ديالنا. داكشي علاش قلت لك خويا الدار البيضاء كرسوا عليها له. واش هذا ماشي حمار اللي يريب لي زارين باش يخليها ويديرها مسرح ديال الاوبنير، يعملوا فيها المسرحيات، يعملوا فيها لي كونسير، ريبو ما تعرفوا ريبو القحب. علاش؟ باش يبيعوا الارض وياخذوا الفلوس. ايوا المسرح البلدي علاش ريبوه؟ لا يحسد كاجي يتجمعوا لهم تما، قال علاش تخليه تحفه. يبقى ماشي ديك التحفه ديال الكيسيميه، لا تحفه ديال اطار يبقى اطار ريبوه. بقى لك صديقي مسكين ديركيطون، جيت باشكو شحال تا الاخر تقرب يموت، عاد كمل داك المسرح، وملي كملوا راه مات. خلينا من داك التقوالي، فهمتي؟ داكشي اللي قلنا الدار البيضاء البيضاويين، فهمتي؟ ما تعرفوش هذا، ما تعرفوش الاصل. قال لي واحد قال لك بارليون ملي كنخدم في الترانساتلانتيك تنخرج في الغدا، ملي تكون عندك الساعه ديال لا نمشي تما ناخذ بيره ونقطع. بارليوني في الاخر ديال في اللور ديال اوتيل ترانساتلانتيك في الشوكه. ايوا مشات ليا دابا ما بقى والو صافي. دابا خلينا نمشي بحالتي الله يرحم باكم قبل ما يطلع لي الطانسيون. كما العاده الاخوان ورك وعاود الكرك، فهمتي؟ ايوا هادشي اللي كاين. اخي المواطن ما تنساش تشارك في هذه القناه، تشارك فيها القناه. راه حنا ما تابعين حتى شي واحد والو، حنا هنايا باش نشوهو بدوك الناس اللي تنخلصوهم بفلوسنا. هذا هو الدور ديالنا. كيما كنوعو اي واحد نخلصو حنا المغاربه من الضرائب ديالنا، هذاك خصو يجاوبنا حنايا. اي واحد فاسد اللي عندكم شي معلومه صيفطوها ليا بنفاطمي 123@gmail.com، فهمتي؟ بنفاطمي 1 2 3 بحال كتجري @gmail.com، هذا هو العنوان. اما باش نبقاو نتكلموا في التليفونات ولا في الواتساب ما دابا تصيفط شي حاجه صيفط لي على هذا الايميل ادريس
ونتباركوا اي واحد كما كان النوع ديالو، بوليسي، مقدم، خليفه، باشا، قيد، رئيس مصلحه، مندوب، كيما قلنا. وكذلك صحاب العمل، هذوك صحاب العمل كاع عندهم هنايا اسمو ريال هذا الدولار هنايا، اللقحه يكتبوا عليهم بهذاك هذاك مال الحياه ولا اللقحه، صحاب العداله والتنميه، هذوك صحاب النكاح. فلهذا دابا حنا قلنا لك صافي اخويا، حنايا ما تنساش تورك وتعاود تكرك وتابوني وتشارك في القناه وسبسكرايب شير بارطاجي وفرقوا بعضياتكم، اعمل لايك واعمل ديسلايك واعمل ديك وكما العاده اذا كنتي ولد القحبه ما عندك ما دير سينيالي، الله ينعل دين امك من هذا المنبر، فهمتي؟ فلهذا اخواني المواطنين، شكرا على بحال هكا دوزيام، شكرا على متابعتكم الى هذا البرنامج، فهمتي؟ فلهذا سوف اعمل لكم الصفاره باش كل واحد يقول في حالته، فهمتي؟ Your last order at the bar please, your last order. انت نبرد على راسي مليح. كدير الاخ المغربي، شتي كون جيتي بكري كون حسنتي، كون حسن لك، لا مو يحسنوا لك، ما جيتيش، والله كون جيتي هنا كون حسنتي. الله يطيرني. خصنا فينا المراسلين ديالنا، المراسلين ديالنا هما خويا، هادو هما تيجيبوا لنا النميمه، بلا هادو انا ما نكونش هنايا، هادو هما تيصيفطوا لنا النميمه. علاش؟ لان ديك العداله مرة تيخدموا بالتليفون مرة ما تيخدموش، بحال البارح خدموا بلا تليفون، خشاو ديالهم تما، خشاو تما فيك اسمها اسم داك الحبس ديال المكناس، خشاو تما. مشيت ديال سي الحموشي صاحب الجلاله ولا القحبه، اش داك عن صاحب الجلاله؟ صاحب الجلاله ملاهي معاك وانتم اللي تصر اللي بغى يخبوا شي حاجه، صاحب الجلاله بحال هكا اخنوش، الناس دخل لهم التبرور يخسر لهم كاع اللوز وتقولوا صاحب الجلاله صيفطني. ايوا نتايا وزير 13 عام في الوزاره وحنا نخلصوا لك ديك الشهريه، حنايا انايا والمراكي وداك السيد ذاك المغربي بالفلوس ديال الخمر، فلوس ديال الخمر الضريبه اللي تنخلصوك بها، ولا تقول لي صاحب الجلاله صيفطني. علاش ما تمشيش كرك؟ علاش ديما صاحب الجلاله صيفطني عندكم انا؟ واش درتي لهم؟ والو، كذبت عليهم، ديت معك الصحافه المشريه، عمل لي ديك فوتوشوت وهذا قال لك صاحب الجلاله. ايوا القحبتو ما تخدموش بلا ما تسنى صاحب جلاله يقول لكم صاحب جلاله صيفطني عندكم. تيخلعوا عباد الله من وصاحب الجلاله مسكين راه مريح ملاهي مع صحته مع داكشي ليه، وملاهي مع ولادو داكشي، والاخر يقول ليه صاحب الجلاله صيفطنا. سيروا من هذا القحاب يا نصاب هاد الجمعيات. الله الحموشي الملك، هذا انا اخوكم مسلم، تنبغي الوطن ديالي وانا وهي الرايه وهاد القحبه. سير الله يهدي امك. وداك الاخر افوكادو، سيدنا رضى عليكم. سيدنا كاع ما رضى عليا انا كاع، اللي تلقيت ليه مع داك الصباح في كانت وصلتو حتى الاكزيبيشن، كاع ما رضى عليا، يرضى عليك نتايا. تقاو دين الله ينعل دين امكم يا ولاد القحاب، تستعملوا اسم السلطان باش تضغطوا على عباد الله. يلا سير تقووا، سير يلا اخي، يلا شربوا قود، يلا فينيش يور لاست فينيش يور درينك اند بليز بيس اوف، مشي بحالنا. يلا مرات قف راه فاتنا الوقت، الناس بدات تشكى، فهمتي؟ قف كاردافو. هو هذا، تبقوا على خير.